السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض الكحك الدايب. يعني مش قادرة اقول لكم بقى على جماله. بس طبعا قبل ما نشوف المقادير وكمان نشوف طريقة التحضير نصلي بينا على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. واهم حاجة ما تنسيش اللايك والشير للفيديو عشان كل جديد من يومياتي توصلك. يلا نشوف مع بعض المقادير. معايا كيلو دقيق منقول كويس. طبعا دي يكون لجميع يعني المعجنات. وكمان معايا 3 معالق او 4 معالق سمسم، ومعلقة صغيرة ريحة كحك ورشة ملح. وكمان معايا معلقة كبيرة ممسوحة من البيكنج باودر، ومعايا كيس خميرة ونص كوباية مية. الكوباية ديت اللي انا كنت بعاير بيها السمنة، تمام كده، عشان يعني ايه شكلها. انا حطيت فيها المية الدافية وقلبت فيها الخميرة عشان خاطر تخمر. وطبعا بقى دلوقتي احنا مش هنعمل الكحك بسمنة مقدوحة ولا سمنة باردة. هنعملها متوسطة، يعني نحط صباعنا كده في السمنة، نبقى عارفين نحط صباعنا. شايفين انا بحط صباعي ازاي؟ يعني كويسة، ولا سخنة قوي ولا اللي هي ايه باردة. تمام كده. طبعا السمنة ما قلتلكوش بقى هي قد ايه. هي 650 جرام على كيلو الدقيق. هحط طبعا السوائل الجافة كلها مع بعض وهقلبها. طبعا انا ما قلتلكوش انا حطيت معلقتين كبار خميرة، معلقتين كبار من السكر على الخميرة، وقلبتهم طبعا مع بعض. ونسمي بسم الله الرحمن الرحيم وننزل ايه بالسمنة. بسم الله الرحمن الرحيم ونقلبها بقى تقليب كده. شايفين انا بقلب بايدي، السمنة مش سخنة، ايدي مستحملاها علشان خاطر انا مدفياها، مش سخنة قوي ولا ايه يعني ساقعة قوي. تمام. كل اللي هعمله دلوقتي هقلب بقى الدقيق او هبس الدقيق بالسمنة، لان البس دوت هو اللي بيعمل يعني بيعمل عملية النجاح بتاعة الكحك. كل ما تبس الكحك بتاعك كويس جدا كل ما يطلع ناعم ودايب جدا، فيبقى طبعا احسن من بتاع بره. شايفين بقى انا بلم كده السمنة بالدقيق. وكل اللي هعمله دلوقتي هبسه في كف ايدي، هوريكي دلوقتي. ما شاء الله لا قوة الا بالله. شايفين انا بعمل ازاي؟ انا كده لميت السمنة كلها بالدقيق، هبدأ بقى ايه ابس الدقيق بتاعي بالسمنة زي ما انا هوريكم دلوقتي كده بكف ايدك. وبس بقى افضلي ادعكي على قد ما تقدري لغاية لما تلاقي السمنة مع الدقيق يبقى زي ما انا هوريكي دلوقتي كده. شايفين عامل ازاي؟ اهي. شايفين؟ ولا محتاجة مية ولا محتاجة اي حاجة خالص. ودلوقتي هنزل بقى بنص كوباية المية وكيس الخميرة ومعلقتين السكر. شايفين ما شاء الله اختمرت ازاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل بقى بالتدريج عشان ممكن الدقيقة عندي ما ياخدش نص كوباية المية، ممكن الدقيقة عندك ياخد نص كوباية المية وكمان عايز مية تاني. انا هشوف هيحتاج مية معايا ولا ايه. طبعا انت ممكن تحطي بدل نص كوباية المية دي نص كوباية لبن، بس لا، صدقيني اللبن مش احلى حاجة لما تحطيه في الكحك. جربي الوصفة دي وشوفي وقولي لي ايه رأيك. شايفة انا بقى مش ولا بعجن ولا اي حاجة خالص. انا بعمل بايه؟ بصوابعي، يعني بغلغل المية جوه العجينة. انا حطيت الكمية التانية زي ما احنا شايفين كده، وبصوابعك فتحي في العجينة كده. فتحي في العجينة زي ما انا هوريكي كده دلوقتي، ولميها. فتحي ولمي علشان خاطر ما تفضليش تعجني فيها تاني. خلاص زي ما انا ايه وريتك. هي على فكرة خدت مني فوق النص كوباية مية، يعني 3 معالق مية كده ولا حاجة، زي ما قلت لكم على حسب الدقيق والحاجة. علشان خاطر انا لقيتها لسه بتشقق مني وانا بعد ما حطيت لها نص كوباية المية كده. انا بعد ما حطيت لها ايه نص كوباية المية احط لها بقى شايفين ما شاء الله لا قوة الا بالله، ولا مشققة ولا اي حاجة خالص، وطرية طراوة يعني ما شاء الله ملبن. طبعا بقى انا هسيبها كده واغطيها وهعمل العجوة بتاعتي، لان انا هحشيها بعجوة. حطيت عليها معلقتين سمسم ومعلقتين سمنة، والملبن حطيت عليه مكسرات، حطيت عين جمل، وكمان حطيت عليه معلقتين سمنة. هدعكهم كده واكورهم وهوريهم لكم. شايفين انا كورت طبعا الملبن وكمان العجوة بالسمسم بتاعي. ودلوقتي هنشكل بقى مع بعض الكحك. تمام كده. بس اهم حاجه ما تنسيش اللايك والشير للفيديو عشان كل جديد من يومياتي توصلك. شايفين بقى انا عملت ايه؟ دايره كده على قد، بصي بقى يعني حجم الكحكايه ده يرجع لك انتي.
يعني احنا عملتها ولا كبيرة قوي ولا متوسطة قوي، يعني ايه بين البين وسط كده، فاهمين؟ ولا كبيرة قوي ولا صغيرة قوي. وهلمها كده بايدي واكورها واحطها. طبعا عندك البصمة هتشتغل، عندك المناقيش هتشتغل، مفيش اي مشكلة خالص. انا طبعا هعمل لكم شوية بالبصامة، اللي هي طبعا بالملبن هعملها بالبصامة او العجوة العكس، يعني عشان ابقى عارفة ايه ده ايه وده ايه. شايفين ما شاء الله لا قوة الا بالله. هخلص الكمية وهوريها لكم وان شاء الله تعجبكم. شايفين ما شاء الله بعد ما طلع ولونه، مش قادرة اقولك بقى على الذوبان اللي فيه. تمسكي الكحكاية كده دايبة دايبة خالص، دايبة خالص في ايدك. هوريكي دلوقتي هتبقى عاملة ازاي. شايفين ما شاء الله لا قوة الا بالله. النقشة زي ما هي وشكلها جميل وكحكاية شكلها حلو. طبعا عملت شكل فرع الوردة كده، حبة حلوين كده، اتفضلوا معايا. وده الشكل بقى اللي هو بالبصامة. شايفين بقى؟ هوريكي بقى. بصي بصي ما شاء الله لا قوة الا بالله، مش مستحملة اساسا ادوس عليها. شايفة اهو؟ بصي عاملة ازاي؟ ما شاء الله لا قوة الا بالله. يعني ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، والوصفة تكون خفيفة وظريفة على قلبكم. وان شاء الله استنوني بقى اليومين الجايين دول. لسه هنعمل بيتزا فور وقريبة وبسكوت، وان شاء الله تكون وصفاتي خفيفة وظريفة على قلبك. واستنوني ان شاء الله في يوميات دودو جديدة. مع السلامة في يوميات دودو جديدة.